دخل الحاجب قصر الوالي على استحياء. كان الوالي يرقص بين جوار القصر دون ثياب دون حياء. قال الحاجب: يا مولانا، قد سقطت صنعاء. قال الوالي ببله واضح: ماذا؟ هل سقطت هيفاء؟ أحضروا كادرنا الطبي واستدعوا جميع الحكماء، استدعوا فرق الإنقاذ واستدعوا جميع العلماء. يا مولانا، لم تسقط أبدا هيفاء، بل صنعاء. رفع الوالي سرواله: من صنعاء؟ أهي تغني؟ أهي ترقص؟ هل هي فاتنة حسناء؟ يا مولانا، هي عاصمة الحكمة ببلاد الأدباء، تدعى مولانا صنعاء. صدم الوالي وقال بغضب: تقطع هذا المرح علينا، تدخل قصري بكل غباء وتخوفني على هيفاء. ماذا إن سقطت صنعاء؟ فلتسقط كل عواصمكم ولتحيا بغنج هيفاء.